يوم على عينك، لا بنيه تفوت منا، لا عائلة تفوت منا. نريد زحف، كان ما يسوى الكشخه الزينة والعقال الزين، شفيه الزينة والدشداشه الزينة. لابك خليج انا وجاي هنا ما يسوى الجيه وتعبان، كل شيء ماكو، ولا بنيه ولا شيء. ريد زحف، هاي الوادم مو قاعد تزحف، ريد زحف زحف. هاي منا بنيه خمسة شمن بلا رقم شيء ماكو، على عين اليوم طاروا، ادري ما كاشخ. نروح نشوف لنا غير مكان. عندنا حتى انا هاي ما دبرتها، نوب تريدنا تزحف على بنيه. هسه شوفنا واحد شو يقول. بعد ماكو بنات اليوم، راح نذبح على الغنى، بلكت وحده تنعجب بصوتي. قلب ما مال للغير، قلب عندكم وسألوا، اعاين وانشد الناس على اهل اللي يحبوا، لا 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 ما للغير، قلب عندكم. فوزه كلش. صدق والله مال موال. وراح الزين وما ريت، راح الغالب الطيب. يا ابو طيبة نقاله هذه. انا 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 ما اعرفك انت منو، ما اعرفك. هسه وين اعرفك؟ دق التليفون انا اشوف. الو عليكم السلام. قل له اشتريناه، قل له اشتريناه. حبيبي لا تقعد التليفون بعد. قل له اشتريناه، قل له من السوق مشترينه. يلا يبكي. يولي وذا يبكي. يلا يلا. شوف تاني نصف الحرية. خل نبيعه يولي. يلا يلا. المن خل نبيعه. انت صدقت؟ خل نصب عليه، ايش بيك؟ اضحك علي. طب ما ضايجين. يلا يلا ورونا منو. الولد ما ادري يجون ما يجون، والله ما ادري، بس هم فتحوا خط كانهم خوش ولد يجون. لو انا جاي على الزحف، لا من الزحف ولا من النقال، وعاد جايب انا اكشخ بيه ايفون وايفون، دكلها ضل لا الايفون ولا الزحف، كل شيء ماكو. والله خندق عليهم، والله هم مبينين خوش ولد، خندق عليهم والله. ما يردون، بس لا ما خذوا التليفون وبعد ما يرجعون. الو ها حبيبي، شلونك؟ شلون صحتك؟ اكلك على التليفون. هو انا يم نصب الحرية. اي انت مو قلت لي يم نصب الحرية؟ يم الساعة. يلا يلا حبيبي، جايك جايك، يلا جايك جايك. ذولي شنو يضحكون علي وما راح يعطوني التليفون. قالوا يم نصب الحرية، انا هسه متحاولين يم الساعة. خل نروح يم الساعة ونشوف. شو ما حد يم الساعة، يضحكون علي، شنو ناصبين علي؟ خلنا نشوفهم وين، الساعة خابر عليهم خلص الرصيد والنقال راح وزحف ماكو. ما هم يم الساعة، راح نتانيهم بالكت منا منا. زاحف زربوانه، ذا نقال ضاع وماكو ولا بنيه صاحبها، شلون زاحف؟ خلنا ناخذ النقال ونروح للبيت احسن لي. تانيهم بالله ندق عليهم، هذول يضحكون علي مبينين صوتهم مال الشباب. بس انا قلت مرتبين بالله، خلينا نشوفهم بالكت يرجعون النقال. شوفوا شوفوا والله بطلان عباله نجينا هذا يصفر. خلينا ندق عليه، احنا خلينا ندق عليه. دق علي قل له احنا يم الشاشة. هذا اخر رقم. انا هذا رقمه، تو دق علينا. ايه شوفنا ايش قلنا. الو يم الشاشة، قل يم الشاشة. شلونك حبيبي؟ وينك انت؟ يم الساعة؟ قل له وين؟ ما احنا يم الشاشة. قل احنا هسه يم الشاشة. له مو بتانينك يم الشاشة. اي اي لا مو نلعب عليك يا حبيبي، يلا بتانيك انا بتانيك. احنا يم الشاشة. يلا. اليوم ما نسود نمشي نمشي. راح يبكي راح يبكي. انا شوف شوف راح يروح. خي يعبر يلا، خي يعبر يلا. يلا يلا مشينا يم الشاشة. شلون بيهم ذول؟ كل ساعة يقولوا لي بمكان، وانا من ضايج على النقال. بس هم قالوا لي هم الشاشة. والله خلينا نشوفهم وين توصل وياهم بالله. خلينا نشوف والله هاي الشاشة، راح تانيهم اذا ماك اروح. والله تانيهم في الساعة هسه. شوفهم والله وين. بالكت يجون يم الشاشة. ذولي ما ادري يجيبون النقال ولا لا. ما ادري، بس ذيك الساعة صارت شنو عجزوني. راح ثاني شو اسوي؟ هذا ايفون حرامات، استوى مشتري وجديد. قواك الله، اشوفك ضايج، جبت لك شاي. هلا حبيبي، إيه؟ شو القضية؟ فوقها النوب، فوق ما ضايع النقال وفوقها. ضايج، الله يساعدك. الله يساعدك. شنو ايش بيك؟ شو ضايج ما هو؟ ضايج، النقال خذوه. لا صدق؟ والله. منو خذاه؟ فوق ما ضايع النقال يجذب عليك شاي. منو خذاه؟ بعد ما اجي للبكان شلع. منو مضوجك؟ نقال باقوه. انا شفت ولد اثنين راحوا هيك. وينهم؟ منه. وين راحوا؟ هيك منه. هيك؟ اي منه. الف رحمه على انا باب والديك. الجامعة منه. خوش، خلينا نشوفهم بالله وين. يلا. نور نور، انت صوت انت وعلي ما خليت له ورا ابد. سويت المقلب وقلت له ولد منك راحوا وانا جيت منه. هسه احنا ضحكنا علي هواي، نروح. احنا قاعدين، اقول لك. يا ساعة هسه كانت صارت. بعد وقت. هذولي خلينا ندق عليهم بالله خير مرة هاي، انا رايح للبيت والله، خلينا نشوفهم بكت يردون. هاي خليها ادق. شو التليفون قاعد يدق هنا؟ عند الجماعة. شلونكم، شو اخباركم؟ اليوم حلقتنا تحشيش وقناة نور البصراوي. اريدكم تحرقونا حرق زين. اليوم راح يبدا صفحة جديدة من هذا الفيديو، وصاعد تصوير، معدات، شغل كله شغل مضبوط. جديد يعني. شغل جديد. يمكن شفت الفيديوهات اللي السابقة شوية تعوانات وهاي كان بدايته. بدايته. اي واحد يعني شوي. واليوم شوي. ان شاء الله اعتبروه هم بدايته، هذا اليوم اعتبروه بدايته. شوي شوي لازم يعني. واليوم اخونا صفاء تسلم صارت يا بعد بيدك. قلبي. نعدل. نعدل يوم سويتوها بي. ولا تنسون تدعمونا بسيارة بتريلا اي شيء. لا نتكسر. دعمونا وسووا له subscribe. اهم شيء الدبقه مال الشاي. تكتبوا له تم، اللي يشوف الفيديو جديد يكتب له تم. نحبكم، لا تنسوا الاشتراك. تابعونا على كل شيء. وال like والتعليق.